الرحمن الرحيم، يا مساء الورد والياسمين، ازيكم يا حلوين؟ هنعمل مع بعض عصير حلو جدا بيطلب دايما في الكافيهات وفي محلات العصير، وهو عصير الافوكادو. ايه المقادير؟ عندي واحد افوكادو ثمرة واحدة، عندي كوباية حليب، معلقتين عسل، وكوباية مية. ادي الكوباية اللي احنا هنعاير بيها كوبايتنا صاحبتنا اليومية. هنعمل ايه دلوقتي؟ هنقشر الافوكادو، همسك ثمرة الافوكادو كده وغسلتها كويس طبعا، هقسمها بالسكينة ونطلع البذرة منها وهوريها لكم حالا. اهو بتبقى بالشكل ده. هعمل ايه دلوقتي؟ هشيل البذرة دي منها حالا، وبعدين هبدأ بالمعلقة اطلع اللب بتاعها واحطه في الخلاط. هعمل الحركة دي واوريها لكم اهو، بسن المعلقة لفيت داير مداير عليها اهو، وطلعت بالشكل ده اهو، وهحطه في الخلاط. شايفين؟ اهي، ما بيبقاش فيها حاجة خالص، بالمعلقة يا دوب بتدوري كأنك بتقوريها كده بالظبط. هعمل النص التاني وهوريكم. اهي شايفين، فرغتها بالمعلقه عادي جدا بمنتهى السهوله، وطلعت البذره وطلعت التاني اهو، وحطيتها في الخلاط بتاعي. هعمل ايه دلوقتي؟ هحط الميه اهو، وبنفس الكوبايه حليب، وهحط معلقتين عسل، وممكن ان انتي تحطي سكر، بس طبعا علشان يبقى كله بقى مفيد هنحط عسل افضل. هحط العسل واوريكم. ادي الخلاط بتاعي، حطيت كوبايه ميه، كوبايه حليب، وثمره الافوكادو بتاعتنا، ومعلقتين عسل. هضربهم دلوقتي وهوريه لكم عند التقديم ان شاء الله. جبت الكوباية بتاعتي وعملت بيها خطوط بالشوكولاتة الهرشي دي، وهحط فيها تلج واصب فيها العصير وهوريه لكم عند التقديم. ادي شكل العصير النهائي، تحفة جدا. زينته من فوق بكريم شانتيه شوية والشوكولاتة، ممكن تحطي عليه مكسرات، حلو جدا جدا. ومش عايزه اقول لكم بقى الفوائد الفظيعه اللي في الافوكادو، وعملناه في البيت بسهوله جدا وتكلفه بسيطه، اللي بندفع فيه بره قد كده. اتمنى تجربوه ويعجبكم، حلو قوي قوي قوي. ما تنسوش بقى اللايك والشير والكلام الحلو والتعليقات الجميله بتاعتكم. اشوفكم فيديو تاني قريب جدا باذن الله. باي باي. ادي عصير الافوكادو بتاعي، تحفه جدا. مكونات بسيطة قوي وسهل، وانتي اللي عاملاه بايديكي وعارفة ايه اللي انتي حطاه فيه. زوقته من فوق بالكريم شانتيه والشوكولاتة السايلة، بصراحة وصفة سهلة جدا ومفيدة، وبنشتريه بره بقد كده. جربوه على ضمانتي، والف هنا وشفا. وان شاء الله مستنية بقى اللايكات الحلوة بتاعتكم والمشاركة في القناة، واشوفكم باذن الله في وصفات تانية قريب جدا ان شاء الله. باي باي.